ازيلال. حنا فعالية المجتمع المدني، الدكتورة جوهره رئيسه جمعية كيسان، الجمعيات ديال ولاد ناصر، فيدرالية الجمعيات ديال الاطلس المتوسط. هاد الناس كاملين، المغاربة كاملين تضامنوا معاكم وساندوكم، وكلنا تألمنا الالم ديالكم، وكلنا والمغاربة دابا راه بينوا على التلاحم ديالهم وهذا. وبهذه المناسبة كنبغي نشكر جميع المتدخلين من قوات عموميه، من سلطات محليه، من عامل اقليم ازيلال، من المنتخبين، لا الجهة ديال المجلس الاقليمي، لا المجالس المنتخبه، لا الاعيان، لان الناس المغاربة تبارك الله راه خلاو واحد الصورة اللي هي عالية في العالم. راه كلشي تيقول على اساس ان المغاربة راهم اليوم بينوا انهم يد في يد. وحنا الحمد لله نتوما كتقراو، حنا معاكم، وزارة التربية معاكم، اي حاجة خاصكم، اي حاجة سميتو، الا ضعتوا في والديكم راه حنا هما والديكم، وحنا هما خوتكم، وحنا هما كلشي، وحنا هما عائلتكم. ونتمناو ان هذه المرحلة، لان كتعرفوا هذه كارثة طبيعية ما يمكنش الانسان يتحكم فيها، كلنا حسينا بها وكلنا هذا. وكنبغي مرة اخرى باش ندير، كنبغي نشكر الناس اللي كيديروا على راسهم السي فتاح، لان كنجي كنلقاه هنا فتاح يوميا كيساندكم وكيديروا، ونتمنى لكم النجاح وشكرا. ما يمكن لنا الا نرفعوا شكر جزيل للاخوان ديال بني ملال. السي سعيد راه جا ولقى واحد الطريق هنايا راه كيوفر الدارين، دار الطالب ودار الطالبة، مجموعة من المؤن. ان شاء الله غادي نشوفوا حالا واحد النقل، وسيلة نقل باش تمشي لبني ملال تجيبو. تحية لك سي سعيد، وتحية للناس بني ملال كامل، وتحية لفيدراليه الاطلس بني ملال، تحية لكم. هذه المؤسسة اللي تضامنت ايضا مع هذه الفاجعة ديال الزلزال، والتضامن ديالنا تجلى في ان المؤسسة فتحت الباب ديالها لايواء واستقبال جميع المتطوعين من جميع انحاء المملكة المغربية، من الشمال للجنوب، من الشرق للغرب، واستقبلت جميع مختلف الاعمار، شباب وشابات وشيوخ. والحمد لله ان المؤسسة ايضا ادت الدور ديالها، ونتمناو اننا كنا قدمنا الراحة لجميع المتطوعين. وتنشكروا جميع فعاليات المجتمع المدني على هذه الالتفاته الطيبة والجميلة، انها تضامنت معنا وتضامنت مع هاد البنيات، الفتيات وفتيان الجماعات المتضررة اللي استقبلتهم دار الطالبة ودار الطالب. شكرا للجميع. وهذا الشيء كيدل ان المغرب هو درس العالم في المواطنة الحرة، في ان المغرب جسد واحد، يد واحدة وروح واحدة. وشكرا للجميع، وعاش سيدنا، والحمد لله حنا جنود مجندة تحت التعليمات السامية ديال سيدنا، وعاش الشعب المغربي. وتحية لكل مغربي حر، وتحية لجميع المغاربة اللي تضامنوا مع اخواننا المتضررين من هذه الفاجعة. وشكرا للجميع، تحياتي.